السلام الاخوان والاخوات. اولا توحشتكم، ثانيا راكم عزاز. مهم في هذا الفيديو غادي نشارك معكم الطريقه كيفاش غادي نزرع البروكلي، وغادي نشارك معكم حتى الطريقه كيفاش غادي نوجد الوعاء او الوعاء اللي كنت زارع فيه من قبل البطيخ، ودابا غادي نزرع فيه ان شاء الله البروكلي، وغادي نشارك معكم الطريقه. وان شاء الله غنعطيكم معلومات على الزراعه ديال شهر 8 وشهر 9 اش يمكن لكم تزرعوا طريقه اجيو تستافدوا. اول حاجه هذا هو الوعاء اللي غادي نزرع فيه او الصندوق البلاستيكي. هنا كتزرع فيه البطيخ الاحمر او الدلاع. الطريقه باش كنت مصيبه هي هذه. هذا صندوق عادي ديال الخضر، هنا ندير ليه في الجناب ديالو الخيش، وهنا في الوسط ندير القنينه اللي كنت كندير فيها القشور ديال الخضره. كيف ما كتشوفوا معايا هادو بعض البذور ديال القشور الخضر اللي كنت كنسمد بهم. المهم اول حاجه غادي ندير، غادي نخرج هاد التربه من هاد الوعاء ونعاود نخصبها ونقولوا بسم الله. اول حاجه غادي نديرو نخرجوا هاد القنينه اللي كنا كنسمدوا فيها، وثاني حاجه غادي نديرو نقلب التربه بسم الله. بسم الله. ثاني دير واول حاجه غادي نزيدها الاخوان على التربه هي الكومبوست او مخلفات الابقار. هذه شركه الاخوان كتبيع هذا الكومبوست واجد على هذا الشكل هذا. بغيت نرجع اللور باش نبين لكم الخيشه مزيان باش اللي بغيتو تسكرينيوها سمحوا لي. المهم الاصدقاء هذا هو الكومبوست او مازير كيتباع في هذه الخيشه هذه على هذا الشكل. اللي بغيتو تسكرينيوه وتاخذوه، بالنسبه للناس اللي كيقولوا لي راه ما عندناش منين نجيبوا الغبار او منين نجيبوا السماد البلدي، تسكرينيو الصوره ديالو وديروه في جوجل وغتطلع لكم الناس اللي كتليفري لكم حتى للدار. المهم الاخوان راه ماشي اشهار، هذا غير باش نقرب عليكم المسافه. هذا هو الكومبوست او الغبار بسم الله. ولكن كيفاش داير بسم الله. العيب الوحيد اللي فيها الاصدقاء هو انه طاحنينه مع التراب ديالو يعني ثقيل، اما بالنسبه للكومبوست او الغبار اللي كنجيبوه من الباديه كيكون خفيف. المهم كيقول لك عدي بالنعاله تيجي بالله الصباط. نقولوا بسم الله. تقريبا هذه الكميه ديال التراب غنديروا لها 20%. بسم الله. ايوا هنا من بعد ما جهزنا التربه دابا هنا شوفوا معايا كيفاش مثقف او كيفاش مغلف الصندوق. هنا موالف كندير الكرافوز لهذا الخيش هذا موالف كتشوفوا معايا، ولكن ما كيشدش مزيان يعني مع الاشعه ديال الشمس بالزربه كيتقطع، ولهذا درت ليه هذه الطريقه هذه. السلك هكا مزيان وكيدوم لواحد المده او فتره طويله. وهنا في الاسفل ديال الصندوق غادي ندير التبن. عندك التبن يمكن لك تستعمل نتايا الحشائش او الاوراق الجافه اللي كتكون جامعه النباتات ديالك. كيف ما كتعرفوا انا كنستعمل التبن علاش؟ باش يخلي التربه مهويه من الاسفل، وفي نفس الوقت كنزيد عليه الكومبوست او كنزيد عليه الغبار وكيتحلل وكيولي تربه سوداء وكيتحول الى سماد عضوي. ومن بعد دوك النذور ديال النبات اللي كتهبط للاسفل كتغذى على هذا التبن هذا كتلقاه ولا كومبوست. ونقولوا بسم الله. ومن بعد غنقوم بتبليل هاد التبن وغادي نزيد عليه ان شاء الله الكومبوست من الفوق او غادي نزيد عليه الغبار. ودابا ان شاء الله غنزيدو عليه الكومبوست. ايوا دابا غادي نعمر الصندوق ان شاء الله ونقولوا بسم الله. يا بسم الله.
ايوا هنا من بعد ما ملأت الصندوق اكيد شاط ليا التراب اللي درتو في هذا البانيو هذا. بالتاكيد بما انني زدت هنايا التبن فغيشيط ليا التراب، فهو شيء عادي. وهذه هي القنينه اللي كانت في الداخل ديال هذا الصندوق هذا، كانت في الوسط ديالو. هذه هي اللي كنت كنعمرها بالقشور الخضر. كيف من قشور الخضر الاصدقاء اللي كندير هنايا، من بعد كتحلل بسم الله وكترجع تربه جد ممتازه في زراعه البذور. وهذا الشيء اللي غادي ندير ان شاء الله دابا، هي اللي غادي نزرع فيها البذور. وهذا سر من بين الاسرار اللي كنستعملوا في الزراعه المنزليه. غادي نحيدوا هاد البذور هادو وغادي نخليو التربه اللي تحللات بسم الله، وهي اللي غادي نزرعوا فيها ان شاء الله البذور بسم الله. وهذه هي التربه اللي حصلنا عليها. وهادو مواد باقي ما تحللوش، وكاينين هنايا كيف ما كتشوفوا معايا هذه السويهله، البطيخ الاحمر، الدلاع، وكاين هنا حتى بعض القشور ديال البيض حتى هي نزيدوها هنا. وقبل ما نزرعوا البذور غنديروا القنينه في الداخل ديال الصندوق هنا باش نبقاو نديروا فيها حتى هي قشور الخضر. وهذاك الماء ديال قشور الخضر اللي غادي يخرج من هنايا اللي غادي يستافد منه نبات البروكلي بسم الله. وهذا الشيء اللي ما تحللش الاصدقاء غنرجعوه للقنينه بسم الله. ودابا نسقيو. وهنا في هذا الصندوق غادي نزرع 6 ديال الشتلات. غنزرع الاولى هنا، وغادي نزرع الثانيه هنا، والثالثه غنزرعها هنا، وهنا في هذه البلاصه غنزرع الرابعه، وهنا الخامسه، وهنا السته. ودابا غيجي الدور ديال التربه اللي خدينا من القنينه. غادي نديروا حفرات هكا صغار ديال البلاصه اللي غنزرعوا فيها البذور، وغنديروا القليل من التربه بسم الله. هذا الاصدقاء كيتسمى الديماراج. كاين اللي كيدير لا شورب او التربه السوداء، التربه المعدله ديال الزراعه اللي كنلقاوها في المشاتل، وكنلقاوها في الصيدليات الفلاحيه. بالنسبه للناس اللي كيقولوا لي شنو هي الصيدليات الفلاحيه، ماشي كل شيء اصدقاء كيعرف كل شيء باش نكونوا متفقين. الصيدليات الفلاحيه هي اللي كيتباع فيها الدواء وكتباع فيها الزريعه، الاكثريه ديالها كنلقاوها في الفيلاجات. ايوا دابا جا وقت زراعه البذور. كينوض كبيره الاصدقاء وكيحتاج لمساحه كبيره، ولهذا في هذا الصندوق غادي نزرعوا ان شاء الله غير 6 ونشوفوا البذور ديالو بسم الله. وهذه هي البذور بروكلي اللي هي هذه نديرها بحال الفجل ونديرها بحال اللفت بسم الله. الاصدقاء في كل حفره غادي نديروا 2 أو 3 ديال البذرات باش في حاله ما ناضتش الاولى كتنوض الثانيه. ونجيو حتى للحفره الثانيه حتى هي بسم الله، حتى هي نديروا فيها 3 ديال البذور. والحفره الثالثه بسم الله حتى هي نديروا فيها 3 بسم الله بسم الله بسم الله. وهنا الاصدقاء ملي غادي ينوضوا عندنا 2 ديال الشتلات في كل حفره، غادي ينوضوا 2 ديال الشتلات. هنايا غادي نقصوهم وغادي نخليو غير شتله واحده في كل حفره. هنا الاصدقاء باش في حاله ما كيف ما قلت لكم ما ناضتش الاولى كتنوض الثانيه. ايوا دابا بكل سهوله ردوا التربه على البذور. وهنا الاصدقاء ملي غادي نبغيو نسقيو ان شاء الله غادي نسقيو ببخاخ، ولا ما عندكش بخاخ يمكن لك تستعمل قنينه او قرعه دير فيها 3 ديال الثقبات وتستخدمها كبخاخ. ايوا من بعد ما ردمنا البذور هنايا غنستعملوا البخاخ. علاش قلت لكم الاصدقاء البخاخ؟ لان البخاخ الاصدقاء ما غيتلفش لينا البذور. البخاخ الاصدقاء كيخلي البذور في المكان ديالها، يعني فين زرعتيها فين غادي تبقى ان شاء الله.
وهنا الاصدقاء فوق البذور غنستعمل هاد الكؤوس هادو باش ينبتوا بسرعه. الاصدقاء هي راه بلا ما دير هاد الكؤوس هادو غادي ينبتوا، ولكن انا كنبغي نسرع من عمليه الانبات، يعني بسرعه كينبتوا. عوض غينبتوا مثلا في جوج ديال الاسابيع، الا درت لهم هاد الكؤوس كينبتوا الاخوان يعني في اسبوع. بسم الله. ومن بعد الاصدقاء فوق من هاد الكيسان كنحط حجر او حصى، على قبل الاصدقاء ملي يتحرك الريح ما يقلبهمش او ما يطيحهمش. ايوا بهذه الطريقه غادي نكون زرعت معكم نبات البروكلي، وشاركت معكم يعني الطريقه اللي كنبت بها البذور، والطريقه اللي كنسرع بها تنبيت البذور، وكيفاش كنخصب التربه من بعد ما كنزرع فيها. اما بالنسبه للناس اللي كتسولني اش يمكن لي نزرع في شهر 8 وشهر 9، بالنسبه للخضر يمكن لك تزرع الفجل، ويمكن لك تزرع اللفت، ويمكن لك تزرع الجزر. اما بالنسبه للخضروات الورقيه يمكن لك تزرع القزبر، المعدنوس، الكرافس، الخس والجرجير او السلك والبريكولا والملفوف حتى لهنا. غنكون جاوبتكم على جميع الاسئله ديالكم. المهم الا عجبك الفيديو وعجبك المحتوى اللي كنقدم ما تنساش تسقي معاك هذيك لايك. اما بالنسبه للناس اللي باقي ما مشتركينش فمرحبا بكم، تقدروا تشتركوا، وخليت لكم الراحه، ونتلاقاو ان شاء الله في معلومه جديده.